البنات هذه هي الرشمه ديالنا من بعد ما ساليتها. المهم هذه كتجي في النص ولا في الجوانب في الصدر، وهذه ديال الكم كتجي فيها غير نص ديال الزواقه، غير نص ديال الرشمه، وكندوروا ليها هاد الحاشية هذه بهاد المثلث، هذه اللي هاد المثلث اللي فات اللي بديتها معكم في الدرس الاول. بديت لكم هاد السطر اللي هو باللون الاخضر، هذا هو الدرس الاول، والدرس الثاني بديت لكم فيه هاد المثلث هذا كيجي في الكم ديال الجلابه، كيجي في النص طوق ديال شي جلابه ولا شي قميص، نص طوق هذا كيدور كيجي داير على العنق. اي رشمه عملنا كندورو كنحدوه بهاد الدورة هذه ديال مثلثة او ديك اللي على شكل مستطيل، هي هذه اللي هي هذه كنعملو هذه، وعاد فوق منها كنعملو هذه. كتجي صراحة الله زوين، هذيك هي اللي كتحط لينا هاد الخدمة هذه. هانتوما كيفاش كتجي الرشمه ديالنا من بعد الشكل النهائي. وبقاو مع الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا الرشمه كيفاش كنكملوها باش تفهموها اكثر. يلا تهلاو في راسكم. انا البنات رجعت معكم من بعد ما عمرت هادو، كنت خليت الخدمة هنايا فاش شاركت معكم اول فيديو من الاول، كنت هنايا عمرت هادي، ودابا نقصت باش نعمر هادي حتى هي، دوزت اللون الاخضر، وانا دابا غندوز عليه هاد اللون اللي هو كاشيري. 1 2 3 4 5 6 7. عفوا. واحد 2 3 4 5 6 7. البنات واخا كتعلموا واحد الحاجة، بغيت واحد الملاحظة بغيت نشرحها لكم. لاحظتها في بعض البنات الا كيتعلموا، انا شفتهم بعض البنات اللي كيتعلموا كيوقعوا في شي غلط في شي رشمه كيخليوها، كيقولوها غير خليها دابا غير كنتعلموا. شوف اي رشمه كتعملوها كتعلموها خصكم تخدموها بالاتقان. الا غلطتوا في شي حاجة كما كندير انايا، كان تعلمت السنين هذه وخدمت وعاود خدمت وعاود خدمت، راه كيكونوا المغالطات، كيكونوا الغلط ضروري ما نغلطوا عاد كنوصلوا واحد الحاجة. بعض المرات كتكوني ناسيه وانتينا خدامه كتنسي واحد الشرطة ولا كتزيدي وحده كتستقي، المهم كتسمى غلطه. الغلط ديالي نحاول انا واخا يوقع الغلط وعمرت وهذا صافي، كنجي نغلق المربع ديالي كنلقى الغلط راه كنفسخ كلشي حتى كنعاود من جديد باش ما يبقاش عندي داك الغلط. وإلا جيت نقل الرشمه نخدمها لشي وحده فشي جلابه ولا فشي قفطان، نلقى داك الغلط، على داك الغلط انا غادي نتمشى. دائما ملي كتوقعوا في الغلط فسخوه وعاودوا. اكثريا نتوما اللي عاد بديتو كونكم مبتدئات ضروري تصلحوا الاغلاط ديالكم من ال départ الاول فاش كتعلموا، باش كتبقى الرشيمه مزيونه. حيت هاد الرشمات هادو راه شي نهار غنشاركهم معكم، غنلصقوهم ان شاء الله في الالبوم ديالنا، كنزلوه دائما معنا، سواء طلباتنا شي جمعية نبداو نعلموا فيها، سواء شي وحده جات عندنا نخدموا ليها شي جلابه كنوريوها هاد الرشيمات هادو، منهم كتنقل الرشمه اللي غتجي اللي زعما غتجيها على جلابتها ولا على قفطان ولا على تكشيطه. المهم ديك الساعة ملي كتكون الحاجة متقونه وبانيه على الصح وبانيه على الحساب مضبوط، كتكون باينة مفينيه ونقيه من ال départ الاول، من الشوفه الاولى كيعشقها العين. وديك الساعة الوحدة كتشوف ديك الاتقان كتقول لك هذه اللي بغيت. داكشي علاش كنقول لكم الا وقعت في الغلط في الرشمه ضروري تفسخوا وتعاودوا من جديد. اكثر نتوما ديك انا راه كنت ديك الساعة ملي كنتعلم كنوقع في الغلط، عاود ملي كنوضوا عند الاستاذة كنوريوها كنقول لها شوف الخدمة ديالنا استاذ واش هي هذيك، شوفي الحساب. ملي كتعاود كتحسب هذا كتعمل لي في يديها هيدا كما كنعمل انا، كتبقى تحسب تحسب تحسب، المهم كتقلب حتى كتلقى شي غلط الا عندنا، كتقول لك يلاه فسخي من هنا حتى لهنا، راه عندك الغلط هنايا، يلاه فسخي من هنا حتى لهنا. ايوا عاود كنرجعوا للموطع ديالنا، كنبقاو نفسخو نفسخو، نحيدو هاد الخيط من هاد الخيط لهاد الخيط من هاد الخيط لهاد الخيط، حتى كنفسخو داك الغلط اللي وقعنا فيه كامل. كنعاودو نرجعو عند الاستاذة كنقولوا لها يلاه كيفاش غادي ندير. صافي هي عاود كتشرح لي كيفاش غادي ندير، وكنبدا بيدي وكنخدم وكتوريني الحساب اللي غيكون حساب مضبوط اللي غنكون نتمشى عليه من الاول. صافي عاود كنخدم عادي، هادشي عادي يا البنات. راه ضروري ملي كتعلموا واحد الحاجة ضروري كتوقعوا في الغلط. 1 2 3 4 5 6 7. ولهذا دائما ملي كنوقعوا في الغلط دائما ما نفسخوه ونعاودو باش كيبقاو عندنا رشيمات مفينيين ونقيين ومزيونين. راه غير ديك الشوفات اللي غادي تشوف ديك السيدة اللي غتبغي تخدمي ليها الجلابه ولا قميص، ديك الشوفه الاولى اللي غتشوف ديك الرشمه اللي عندك في الالبوم الا كانت مفينيه تقول هذه السيدة هذه عندها الخدمة متقونه فن الخدمة ديالها، غتزعم تعطيك جلابه. راه ما كاينه حتى شي وحده اللي غتفصل جلابه بالدقه والتفليقه وتجي تعطيها لشي وحده ما عندهاش شي اتقان في الخدمة. 1 2 3 4 5 6 7. داكشي علاش كنقول لكم وقعتوا في شي غلط فسخوه البنات، فسخوه عاود الرشمه من جديد، والخدمة ديالكم تنقات فينا، تحيدوا منها الخيوط، ما تكونوش ما تعملوش العقدات. انا راه كنوريكم الطريقة ماشي د العقيق، مشيت مع العقيق عاود الخيط ديالنا كيفاش كنرتقو، كيفاش الا بغينا نقطعو كيفاش كنعملو له. دابا هاد الخيط اللي كنخدم به هادي راه جاي من هادي، راه لصقت الخيط من هادي من الظهر هادي من هنايا خدمت به هايدا، تدورت الخدمة كملتها، عاود رجعت راه غايبان لكم، رجعت الخيط من الداخل كنعمل له هايدا، كندخل ليبره فيما دازت ليبره كندوز الخيط من هنا، ها هو غايبان لكم من هنا، منقز من هنا ودخل من هاد الخضر، عاود مشى من تحت الخضر، ها هو منين خرج، وعاود دخلته من هنا، لا راه مشى ما بانش، ها هو هنايا حيتاش بديت الخدمة من هنايا، هو هنايا كيبان شوية، عاود هنا كيبان شوية، عاود هو خرج هنايا، انا بديت به الاخرى. واحد الخيط كنبقى نخدم به نيشان، ما عندي حتى شي حاجة اللي غادي تكون غلطه، ما عندي حتى شي خيط اللي غادي يكون هذا، باش الخدمة ديالنا كتكون مفينيه من الاول. نجيو شنو نعملو الغلط ونبقاو غير ندربزو في الخدمة ديالنا. المهم انا الخيط باقي هذاك عندي باقي كنخدم به، ربما هذا الخيط هذا راه غادي يجي غيكمل ليه هادي على ما اظن، غيكمل ليه هاد المثلث هذا. واحد جوج ثلاثة، واحد جوج ثلاثة أربعة، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة. ضروري البنات من الحساب. واحد جوج ثلاثة أربعة. البنات انا غنكمل هاد المثلث هذا ونعمرها، غنعمرها بالجوانب بجوج. يبقى لي غير هاد المثلث هذا ونعمرو معاكم ان شاء الله، باش ما نزيدوش نطولوا في الفيديو ان شاء الله، باش ننهيو هاد الرشمه هذه باش ننقلوا ان شاء الله الرشمه الاخرى. ها انا رجعت معكم البنات من بعد ما غلقت ليها الجوانب كيفاش كتجي. بقى لينا دابا غير هاد شوية. بالنسبة لهنايا اللي بغات ديرها هي البنات في نص الطوق ديال الجلابه، كتكون على شكل الرانده، بحال شكل الرانده. كنهضر لكم على نص الطوق. اللي بغات ديرها في نص الطوق بلا ما تعمر هاد الجوانب، تخليها مثلثة هايده ياكو. وهنايا هاد الكماله هادي المهم كدير فيها قد ما بغات هي في الطول في نص الطوق. انا غير بغيت نشرح لكم وصافي. واذا جات في هادي كتجي هاد اللي كتجي مقوره من الوسط، كتجي في نص الطوق ديك شوية اللي كنخليو في ديك الفتحة اللي كنخليو في الجلابه ولا قميص، سواء قميص سواء جلابه، ديك الفتحة اللي كنخليو راه كتجي هاد الوسط ديال هاد الرشمه كتجي في الوسط ديالها. بالنسبة لهاد الوسط بلا ما تعمروه باش يجي كيفرق لينا نص الطوق من القدام، بحال المهم دوك البلايص اللي كيكونوا فيهم العقيدات كنسدوهم. انا كنهضر لكم على الخدمة ديال المعلم، اما في هاد الطرز ولا الرندره ما كنعملوش العقيدات، كنعملوا نص طوق هيدا مفروق من الوسط، وكنديروا ليه يا اما الضريس يا اما كنخليوه غير هيداك وصافي. انا غير كنشرح لكم بالنسبة كما قلت لكم، الا غتعملوها في نص طوق بلا ما تعمروا الجوانب، كتخليو غير هاد المثلث اللي هو اللي ركبنا عليه الاساس ديال هاد الزواقه، حيت هو اللي كيكون الاساس ديال هاد الزواقه. هاد الرشيمه هادي هذا هو المثلث مربع اللي كيكون الاساس ديال هاد الزواقه. حتى كنساليو هاد المربع كنعمروا الداخل ديالو والجوانب ديالو. هادشي اللي غنقول لكم باش كتجيكم مثلثة من القدام. هذه هي البداية ديال نص طوق وبلا ما تعمروا الجوانب. المهم انا كنأكد لكم وصافي. 1 2 3 4 5 6 7. دابا غادي نكمل الرسمة ديالي هنايا ونعمل لكم واحد شوية من ديال الكمام. ديال الكمام كنديروا فيها غير نص ديال هاد الرشيمه هادي، ما كنكملوهاش، كنديروها على شكل زيكزاك، كنديروا غير النص ديالها. انا غنشاركها معكم ان شاء الله باش تاخذوا فكرة عليها. اللي بغات تعملها في الجلابه نوريها كيفاش تعمل في الكمام. 1 2 3 4 5 6 7. بدا الحديد كيتمشى في الزنقة عاود. انا بديت لكم هذا الفيديو مور ما صليت الفجر باش كتكون الدنيا ساقله ديك الساعات. تبنا ملي كيدوز المعامل كيكونوا غير الناس كتمشيو على رجليهم، كيمشيو حدا الطاكسيات، ما كتسمعيش الحس ديالهم. ولكن دابا بدا الحديد كيدوز عاود. 1 2 3 4 5 6 7. هذا هو الخط اللي غادي ينهي لينا هاد الرشمه هادي. ما كنفوتوش هاد الخط، واخا كنوصلوا، واخا كيجينا العبار في بعض الرشمات، راه ما كنزيدوش داك القد ديال ديك الرشمه، ما بقيناش غادي نطلعوا باش نفتحوا وحده اخرى. انا غنشرح لكم دابا. هادي ساليتها ياك، هادي غادي نبدا فيها، غادي تجيني فيها غير 1 2 3 4، ما غاتجينيش فيها 7، ما غنكملش فيها 7 باش ما تجينيش الخدمة ديالي غادي تفتح هاد الكوزه عاوتاني. هادي راه كتسمى الكوزه البنات، راه نسيت ما قلتها لكم. هادي كتسمى الكوزه بحال اللي كنعملو في الرانده. صافي انا دابا ساليت هاد اللون هذا بال rose، غنعمل اللون البيج. اصلا هو كاين عندي هنا ما قطعتوش. ها كيفاش كنرتقوا الخيط ديالنا البنات، كيفاش كنخفيوه في الداخل بلا ما نعملوا العقدة. نتوما كيفاش صافي، هو ما تخافوا عليه يتنسل، ما يتحل ما حتى شي حاجة. صافي نحيد هذا اللون هذا. ملي كنسالي من الخيط كنبقى عارفه راسي غادي نبقى نخدم به مازال، كنجي كندورو على المرمى ديالي، كندورو على هاد السداد هاد المرمى باش كيبقى لي عاود ملي كنبغي نخدم بهاد اللون كنلقاه بلا ما نزيد نهز الخيط الاخر بلا ما نقطع. انا غادي ندخلو في الابره. صافي انا دابا غادي نخدم بيه عاود. كنجي هنايا خصني ندخلو فيني هنايا باش ما يبان ليش العيب عاود من الظهر. صافي قطعتها البنات. قال لك الا كنتي مزروب كتعورها. ماشي مشكل، ما وقع والو. كما كنقول لكم هذه كتجينا دائما 1 2 3 4، حيت هنا كنساليو هاد الخدمة ديالنا، ما يمكنش لينا نزيدو نخدمو نفتحو وحده اخرى. صافي كنكتفيو بهاد الحد هذا. صافي عاود كنهبط لهنا، هادي ربما غادي تجيني 7 هي 1 2 3 4 5 6 7، كما قلت لكم هي غتجيني 7. غادي نقص عاود السطر باش هذا غنجي نخدم 1 2 3 4 5 6 7. هذه فيها غير 2 الاشرطة. عاود كنرجع للسطر. انا واخا هيداك غنغلقها بهذا اللون هذا، واخا كما قلت لكم راه فيها هذه غير 4. بقات لينا غير هادي. صافي هذا هو الحد ديال هاد الرشمه هادي. كنتمنى تعجبكم البنات. بالنسبة ديال الكمام انا غنخدمها بوحدي بلا ما نشاركها معكم، غندير فيها النص ديال هادي، وديك الساعة غنوريها لكم في الواجهة على الثوب. غنخدم غير النص ديال هادي، كنجيبو غير النص ديالها. هانتوما كيفاش كنفرقوها من الوسط، كنخدمو غير هاد النص هذا. صافي داكشي اللي كنكتفيو به في الكمام. اما اللي بغات تعملها في الكمام حتى هي تكون نيت عامرة بحال هادي، ديك الساعة الاختيار كيبقى اختياركم. انا كنعطيها لكم كنصيحه، وفايت لي خدمتها في الجلابه. هادي كاملة كتجي في النص السوق ولا الجوانب في الصدر والوسط، كتكون يا اما الخدمة ديال المعلم يا اما الرنده خفيفة. حيت ملي كنعملو هادي في الجوانب ديال الصدر ديالنا والوسط، خصنا نعملو فيه يا اما الرنده خفيفة يا اما الخدمة ديال المعلم، الطريسنات والعقيدات، داكشي اللي خفيف اللي الكابلي ولا شنو كيسميوه. ما خصناش نعملو الزواقه اللي هي عامرة. الجوانب عندنا فيه الطرز عامر، ونعملو داكشي من الوسط الرنده مشارجيه، داكشي كيجي متشحتح وما عاطش للعين وكيبقى خايب الصراحه، كيبقى عروبي ما كيجيش مزيون. ايوا هادشي اللي غنقول لكم. المهم هذه هي الرشمه ديالنا. الا لاحظتيو هنايا راه باقي لي فيه واحد شوية غادي نفيني، بقى لي واحد الضريبة بحال هذه اللي كيكونوا عندنا فيها 4 هذا، انا غنعمرها بوحديتي. والمهم فيديو ديال فيديو الجاي ان شاء الله مع الطرز لي غوزلافي ومع الكماله ديال هذا غادي نخدمو نوريها لكم. وتهلاو لي فراسكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.